السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مزيانين؟ لاباس عليكم؟ على خير وبخير. نتمنى لكم كلكم تكونوا على خير وبخير. نلقاكم لفيديو اليوم في احسن الاحوال. فيديو جديد اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نشاركوا مع بعضياتنا صفا بالشعريه. كمقادير عندي كيلو ديال الشعريه ديال الصفه. كما كتشوفوا تقدروا تجيبوا هذه اللي بالعبار، تقدروا تجيبوا الباكيه، كيبقى لكم الاختيار. المهم تقدروا يعني هاد الكميه هذه ديروا غير نص ديالها. انا درت الكميه حسب الاشخاص اللي عندي، درت كيلو كما كتشوفوا، وخويت واحد 3 ديال المعالق ديال الزيت النباتيه، وكنبقى بالاطراف ديال الاصابع ديالي كما كتشوفوا فحال هكا، حتى لو كان كنلبس ديك الشعريه ديالي كامله بديك الزويته. هاد المرحله مهمه، وفي هاد الوقت هذا انا راه دايره البرمه والكسكس ديالي كي يعني باش يغلي ليا الماء، باش على ما نلبس الشعريه ديالي تكون البرمه ديالي فار الماء فيها. مهم جبت الكسكاس كما كتشوفوا، وغندير الكميه ديالي ديال الشعريه كامله. هي الطريقه غير تبعوها مضبوطه وغتنجح معكم من اول تجربه. صدقوني للمبتدئات من اول تجربه غتنجح معكم هاد الطريقه ان شاء الله باذن الله. كنديروا يعني كما كتشوفوا الشعريه ديالي كامله في الكسكاس، وغادي نردها في فوق البرمه. غادي تفور، يعني من بعد ما غادي نديرها فوق البرمه غتفور، غادي نحس بان طلعت فيها الغليه، غير يعني بدا البخار طالع ليا من فوق الشعريه كما كتلاحظوا فحال هكا. غادي نخوي انا حسبت 10 دقائق، يعني من بعد ما فارت ليا الشعريه ديالي، من بعد ما فارت طلع البخار حسبت 10 دقائق. من بعد خويت الماء طايب كما كتشوفوا فوق من الشعريه ديالي، استقطرتها واحد شويه، غير استقطرتها غير شويه، ومن بعد خويتها في القصيعه ديالي باش غنبدا نفتح الشعريه ديالي شويه بشويه. وخا سخونه غنحاول انني غادي نفتحها غير شويه باش نخلي لها الفرصه فين انها تبرد. من بعد ما بردات ليا الشعريه ديالي واحد شويش، حسيت بان نقدر نلمسها، غنعاود ندير لها نفس المرحله الاولى 3 حتى ل 4 المعالق ديال الزيت النباتيه، وكنبقى كنفتح الشعريه ديالي، يعني بحال اللي كان كما كتشوفوا بالاطراف الاصابع ديالي كنلبسها كامله. ضروري هاد المرحله كنلبس الشعريه ديالي مزيان بديك الزيت النباتيه باش ما كتعجنش ليا كما لاحظتوا. وغنعاود نديرها هذه يعني تصفيره ثانيه. غير يعني تبعوا المقادير ان شاء الله، تبعوا المراحل مضبوطه، وان شاء الله غتجيكم في المستوى. درت واحد معلقه صغيره ديال الملحه كتبقى حسب الذوق. دابا صافي من بعد ما مع لبستها بديك الزويته ديالي وديك الملح ديالي. بالنسبه للملح تقدروا ديروها في ديك المطايب وتبقاو يعني من نجيو تخويو عليها، ماشي مشكل، لكن انا اختاريت انني نديرها فحال هكا ولبستها مزيان. كنت كنلبسها بالزيت نباتيه، لبستها هكا يعني راه غادي تكون اندمجات مليحه ديالي فيها. المهم في هذه المرحله هذه غادي نعاود نرجعها للكسكاس، يعني تفور المره الثانيه بنفس الطريقه ديال المره الاولى. كيكون عندنا الماء غليان، يعني منزلين الماء غليان، غير كنديروا الكسكاس ديالنا فوق البريمه كتغلي، يعني كتطلع الفوره، كنحسوا بالفوار طالع من الكسكاس، كنحسبوا 10 دقائق، كنعاودوا نخويو الماء طايب، كنستقطروه وكنعاودوا نديروا مراحل لماجيه ان شاء الله باذن الله. هاد الصفه هذه غادي نفورها 3 ديال التفويرات، كل فوره فيها 10 دقائق. الفوره الاخرانيه اللي غنفورها 15 دقائق باش تاخذ ليا الطياب ديالها المطلوب. كما لاحظتوا عمرت الكسكاس ديالي، وفي نفس الوقت راه عندي البرمه ديالي فوق النار. غنعاود ننزلها وغنعاود بنفس الطريقه. ها نتوما كتشوفوا فارت ليا الكسكاس ديالي، غنخوي عاوتاني الماء، فارت الفوره 10 دقائق، وغنعاود نخوي الماء طايب، وغنعاود نحطها في القصعه باش نطلقها. في هذه المرحله هذه غنخليها في القصيعه ديالي
يعني ترتاح واحد شويش. وغندوز للمرق كما كتشوفوا. بالنسبه للمرق انا عندي الجنحين، تقدروا ديروا الفخدين، ديروا اللي عندكم. عندي جنيوحات ديال الدجاج كما كتشوفوا، عندي كيلو ديال جنيوحات ديال الدجاج، عندي واحد كاس لاروب ديال الزيت، نص زيت نباتيه ونص زيت د العود. تقدروا الا عندكم غير زيت نباتيه ماشي مشكل. عندي هنايا كما كتلاحظوا 3 ديال البصلات متوسطين ماشي كبارين، هما غير متوسطين، الحجم متوسط ماشي كبارين مشلضين فحال هكا ماشي رقاقين. عندي هنا كما كتشوفوا واحد 2 فصوص ديال الثوم محكوكين، الملحه معلقه صغيره، الخرقوم معلقه صغيره، سكنجبير معلقه صغيره، الابزار نص معلقه صغيره، وعندي واحد معلقه صغيره ديال العطريه ديال الدجاج. الا عندكم كتبقى اختياريه. وبالنسبه للعود د القرفه حتى هو كيبقى اختياري، انا درت عويد القرفه، تقدروا ديروه، تقدروا تستغناو عليه. واحد القبيطه صغيره ديال الربيع قرطتها رقيقه وضفتها حتى هي. مهم وواحد المعلقه صغيره ديال السمن حتى هو كيبقى اختياري، اللي ما كيبغيش السمن ما يديروش. كنتسنى على البصيله ديالي حتى كطيح. كنبقى كما كتشوفوا بعدا قبل ما نديرها تشحر راه غادي ندير ليها واحد الكاس لاروب ديال الماء، هو نيت اللي عبرت به الزيت عبرت به الماء، كاس لاروب ديال الماء كما لاحظتوا. راه ما غاديش تحتاج ليا هاد الجنيوحات الماء بزاف، وما غيحتاجوش ليا الطياب بزاف، راهم في ساع كيطيبوا مره هما والشعريه ديالنا. غادي نحاول انني نشحر هاد الجنيوحات مزيان حتى كيطيح داك البصيله كما كتلاحظوا، وغادي نخليهم كيطيبوا على راحتهم غير في داك الكاس لاروب ديال الماء. من بعد الا بان لينا ان خاصنا الماء غنزيدو غير واحد نص كاس د الماء. كما لاحظتوا انا طاحت ليا داك البصل وبدا كيطيبوا ليا الجنيوحات ديالي. دابا عندي واحد شويه ديال الزبيب كيبقى اختياري، بقى ليا غير من الشعريه. غادي نحاول انني نضيفو غير باش يعطيني داك التعسيله، كيبقى اختياري، الا ما كنتوش تبغيوه ما ديروش. المهم ضفتو حتى هو، وغادي نخلي درت واحد نص كاس د الماء، سمحوا لي راه زدتو كحات ليا المريقه ديالي وزدت نص كاس د الماء. وغنخليها دابا هذه صافي ساليت مع الدجاج كمرحله نهائيه، كنتسنى غير يتقلى صافي. عندنا السفه ديالنا كما لاحظتوا، هذه المرحله الثانيه بقات لنا فيها تصفويره وحده صافي. دابا ما غنزيدوهاش زيت نباتيه، ما غنزيدوهاش مليحه سبقنا ودرناها، ما غنديروا لها حتى شي حاجه. نديروا لها غير واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وما غنخويوش عليها الماء، حيت صافي هاد المرحله الاخرى منها صافي كنكونوا سالينا باش نسقيو السفه ديالنا. بالنسبه لهاد الزبده انا درتها فيها سخونه وخليتها حتى كتبرد شويش نقدر نلمسها بيدي، وغنبدا نفتح فيها يعني الحب على اختها. غنبقى نفكها من بعضياتهم كما كتلاحظوا باليدين ديال بيدي، سمحوا لي، كنبقى هكا كنفك فيها حتى لو كان ما كتبقى يعني الحبه معزوله على اختها، يعني كتولي بداك الزبيده كامله كتلبس بها صافي. من بعد ما كتلبس ليا الشعريه ديالي مزيان بديك الزبيده ديالي، انا درت الزبده سونطرال. كيبقى لكم اختيار ديروا اي زبده، ولكن غير تكون زبده الاكل ماشي زبده الحلوه، كتعطينا واحد المذاق غزال فيها. زبده الحلوه ما تجيش زوينه فيها. مهم هذا هو اللي كاين. المهم بعد ما غنفكوها مزيان من بعضياتها كما كتشوفوا انا كنبقى بحال شكل كنشنتفها يعني باش كتعزل ليا الحب على اختها. كنبقى نفكها بالاطراف ديال الاصابع ديالي كما لاحظتوا، كنحط عاوتاني كنفكها باش كتبقى ليا كل حبه شاده الطريقه ديالها، يعني ما كتبقاش الحبه ناعسه على اختها. المهم كنرجعها 15 دقائق صافي، ما كنضيف لا ما لا حتى شي حاجه، وكتكون واجده. راه درت لها واحد شويه ديال الزبيب، ما اسمحوا لي ما درتهاش قبالتكم، درت واحد شويه ديال الزبيب معاها في المرحله الاخرى. تفورت 15 دقائق وكان يعني كنا سالينا. ودابا غادي نحطو مع بعضياتنا، غادي نقدموا طبق نهائي. انا يعني قدمتها بهذه الطريقه البسيطه جدا. بالنسبه للتزيين نتوما تبارك الله عليكم ما شاء الله عليكم تفنوا كما بغيتوا. انا قدمتها بهذه الطريقه البسيطه، يعني درت السفه في الاول، رجعت حطيت ديك الدغيميره ديالي وداك الجناوح ديالي وداك الشيء،
كاملين. رجعت غطيت بشويش ديال السفه كما كتلاحظوا وصافي. المهم هذا هو الطريقه ديالي البسيطه باش قدمتها انا. تقدروا نتوما تقدموها بالطريقه اللي بغيتو، تبارك الله ما شاء الله عليكم. انا كنت غندير لها واحد جوج ديال الكاوكاو، مي درت بناقص، ما عجبنيش انني نكثر. صافي واحد شويه قليل د اللوز كان عندي، هو به غنزوق هكا حبات صحاحين صافي. وغندير واحد جوج ديال السكر كلاصي في الوسط وهذا وشويه د القرفه، واحد الخطيوط، حيت بالنسبه لهذه اللي كتكون مالحه ما كيبغيوش وليداتي انهم يكثروا فيها القرفه. المهم كما قلت لكم انا الطريقه التزيين ديالي كانت بسيطه جدا، كنتمنى تقبلوا عليا وعلى الطريقه ديال التزيين ديالي. المهم نتوما تبارك الله عليكم ما شاء الله. يعني ما يتخافش عليكم في التزيين، غير انا كنبغي نشارك معكم شي حويجات اللي انا كنصايبهم. كنتمنى تشاركوني كيفاش جاكم الفيديو ديال اليوم، يعني تخليوا لي كومونتير كيفاش جاكم، واش عجبكم، واش الطريقه كانت مزيانه. المهم كنتمنى انكم تحاوروا معايا وتخليوا لي الكومونتير كيفاش جاكم الطبق ديال اليوم. كنتمنى تخليو ليا كومونتير كيفاش جاكم الفيديو اليوم، واش حتى نتوما كتصايبوها بطريقتي، واش حتى نتوما كتصدق معكم الصفه بهذه الطريقه هذه. مهم كنتمنى نلقى الاراء ديالكم اللي هما كيعجبوني وكيعجبني انني تكونوا معي دائما بكومونتيرات ديالكم. الا كنتو اول مره تشوفوا هذه القناه نقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوش تضغطوا لي على داك الزر الاحمر وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، فضلا منكم طبعا وليس امرا. شكرا لكم على حسن المتابعه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.